السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا قلت بستغل الفرصة بدل ما أنا مش بتحرك ومش بعمل حاجة من رجلي، فقلت لعيالي هاتوا الجزم بتاعتكم، المدارس قربت قلت لهم هاتوا الجزم بتاعتكم بتاعت السنة اللي فاتت، هي بيبقى جاي فيهم قطع بسيط كده. قلت لهم هيتخيطوا ونودوهم يتخيطوا، بس بعد ما اغسلهم لكم الأول غسلة كويسة مش هتبان. طبعا هم زعلوا وقالوا لي يا ماما احنا عايزين حاجة جديدة، ودول متبهدلين من السنة اللي فاتت وكمان لما جه العيد لبسوهم وقضوا بيهم العيد، فزعلوا ان انا مش هجيب لهم للمدارس. قلت لهم معلش الظروف تتحسن ان شاء الله واجيب لكم، بس معلش ساعدوا معايا الفترة دي وخليكم مستحملين معايا لغاية ما ربنا يسهل. هم سكتوا بس من جواهم زعلانين، فاخدت والله قلت لهم والله هغسلهم لكم غسلة حلوة وهاجي على نفسي رغم ان انا تعبانة، هغسلهم لكم غسلة حلوة. مش هيبانوا خالص، محدش هيعرف ان هم قدام. وبعدها بعد ما ينشفوا تاخدوهم تخيطوهم عند الراجل كده، ومش هيبانوا خالص، بس تقضوا بيهم فترة كده ان شاء الله لغاية ما الظروف تتحسن والدنيا تتحسن وبس. اللهم صل على النبي. فقلت لهم خلاص استحملوا معايا، قلت لهم استحملوا معايا شوية بس الفترة دي، وان شاء الله وعدتهم بإذن الله بإذن الله، وربنا مش هيخذلني قدامهم ولا هيوطي راسي قدامهم ان شاء الله بإذن الله. قلت لهم الفترة دي بس، وان شاء الله انا هعودكم وهجيب لكم جديد، ودعواتكم ان شاء الله ربنا يفرجها من عنده. اهم حاجة بس تدعولي بالشفاء والله، لاني انا تعبانة وحساسية الصدر جايمة عليا الفترة دي خالص، مخلياني ان انا مش قادرة حتى اخد نفسي. الحمد لله رب العالمين. فجبت شوية اريال كده وشوية مية، وزي ما انتوا شايفين كده والله نظفتهم لهم تنظيفة حلوة خالص خالص، كأنهم جداد ما يفترقوش عن الجديد. برضو عشان ما يتكسفوش قدام زمايلهم في المدرسة ولا يتحرجوا ولا يبان على الحاجة انها قديمة. جيت على نفسي رغم ان انا تعبانة وصحتي مش مساعدة برضو، فنظفتهم لهم تنظيفة حلوة بحيث ان ما يبانش عليهم. وها زي ما انتوا شايفين كده، حتى النعل اللي هو بيتداس بيه على الارض دعكته لهم دعكة بالفرشة، والله دعكته دعكة حلوة. انا كنت بحط الجوز الاول اعزكم الله فردة منه تلين، والفردة التانية انزل دعك فيها كده عشان المية برضو تلين اللي فيها، فمن ما اخلص الاولانية يكون التانية اللي في المية دي اللي فيها باش. شايفين انتوا الفرق طبعا ما بين اما كانت الاول وما بين وانا بدعكها. والله العظيم نفسي وجعني، لان انا اصلا ممنوعة من المجهود الزيادة، وممنوعة من الدخان، وممنوعة من التراب والغبار واي حاجة معلش فيها اجهاد كده عشان النفس عندي. طبعا لما بعمل مجهود الصدر بيكتم وبيبقى حاجة صعبة في النفس. دي برضو جزمة ابني الصغير، برضو دي كلهم من السنة اللي فاتت برضو. انا بقعد ادور فيهم كده قبل ما اغسلهم، برضو اشوف القطع فين مكانه، بحيث ان لما ابني يروح يحدد له ويعرفه المكان، عشان بدل ما يتوه ويخيط في مكان غلط. فبقعد افرد في الحاجة كده واشوف فين القطع بالظبط علشان يخيطوا، بيبقى قطع الحمد لله بسيط. برضو ساعات انا اللي بوديه عشان الاطفال ما بيعرفوش يتصرفوا، ما بيعرفوش يفهموا الواحد، فمش عارفة بقى شكل انا اللي هاخدهم اوديهم، لاني برضو عيالي صغيرين، مش حتى ابني الكبير اللي هو اكبر واحد برضو ما يعرفش لانه لسه صغير برضو، فانا اللي هوديهم
افهم بس الراجل ان هو يخيط فين ويظبط ايه، عشان برضو ايه محرجهمش قدام زمايلهم، ولا يبان على حاجة ان هي مقطوعة كانت واتخيطت، ولا يبان عليهم ان هم كانوا قدام. والله المستعان. ادعولي ربنا يفرجها عليا ان شاء الله، وادعولي بالتسهيل. الله يكرمكم. صلوا بنا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. ورجلي يعني اها يعني بصوا مش قوي، ابتدت يعني ايه ممكن المس بيها الارض كده. انا الاول ما كنتش خالص يعني، وانا بصور لكم دلوقتي وتانياها بقى، بس ايه نار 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 يعني، ألم شديد. بس طبعا انا مش هقدر انفع يعني اقعد كده هو وما اشوفش طلباتهم. انا معايا 5 وحملهم تقيل ومحتاجين طلبات ومحتاجين يعني. انا حتى بعمل لهم على الشعلة، بعمل فبعمل على الشعلة كده وانا قاعدة اعمل لهم، مش اقلي لهم شوية بطاطس، شوية بتنجان، شوية اجيب عجينة طعمية واعملها لهم وانا قاعدة. فيعني الحمد لله يعني بتمشي، بس برضو مش عارفة اشوف طلباتهم كويس. شوف انا دعكتها لهم ازاي، والله العظيم تعبت، والله نفسي وايديا ما كنت حاسة بيهم، بس كله يهون عشان خاطر ما اكسفهمش وما احرجهمش قدام حد. ف وانا قاعده كده بعمل لهم رجليا انا محمله عليها، فكانت ألم مش طبيعي. بس طيب مين هيعمل لهم الحاجات ده؟ هي وخلاص، كل سنة وانتم طيبين والدراسة بدأت. انا عايزاكم بس يعني تدعوا لي. يعني انا مش هكدب عليكم اقول لكم القناة وهتجيب لي فلوس لان زي ما انتم شايفين قدامكم لسه قدامي المشوار طويل ده، هي لسه ما اتفعلتش اصلا. فانا عايزاكم بس تدعوا لي ان ربنا يكرمني ويوسع عليا، بس علشان اقدر اسد باقي الطلبات. يمكن انا ادي الجزم يعني حمل ويعني راح من وشي، بس لسه في حمل تاني، لسه في كشاكيل وكراسات وقلامة وملخصات. يعني حتى الشنط انا بتاعتي برضو يعني السنة الجاية انا هوديهم بيها، لاني برضو مش في مقدرتي، ودلوقتي اقل شنطة ب300 جنيه. طب انا اجيب منين ومعايا منين عشان اجيب؟ ربنا يعني نعدوا الدنيا كده لغاية ما ربنا يكرمني ان شاء الله. فبرضو الشنط هفرزها برضو بعد ما اخلص الجزم، هفرزها واغسلها لهم برضو واشوف المقطوع فيها يتخيط وربنا يسهل. ف يعني عايزاكم تدعوا لي كده ربنا يكرمني ويسخر لي عباده الصالحين. يعني انا لسه في حمل تقيل عليا، ولسه في مصاريف مدارس، ولسه في دروس يعني للكبار. فالدنيا لسه جاية صعبة صعبة. انا يعني مفوضة امري لله في ده كله، وان شاء الله ربنا مش هيسيبني. يا رب يا رب. انا عايزة ابقى مستورة قدام ده، فعشمانة في ربنا ان شاء الله كده، وربنا عمره ما بيخزي العبد لجأ له. انا بس اللي طالباه منكم ان انتوا تدعولي تدعولي تدعولي، تفتكروني في دعائكم في كل وقت، ان ربنا يسترني قدام عيالي وما يكسرش ظهري ولا يكسر راسي، ولا اوطي راسي قدامهم في اي حاجة يعوزوها مني. وبرضو تقفوا معايا في القناة، ما دي برضو يمكن ربنا يحدث بعد ذلك امرا والقناة تظهر وتجيب لي دخل، الله اعلم. محدش عارف الدنيا فيها ايه. بس قولوا لي رأيكم كده. انا مش نظفتهم حلو بالله عليكم، انا مش نظفتهم كأنهم جداد، عشان هم برضو زعلانين لما وريتهم لهم بعد ما نظفتهم، وبيقولوا لي لا برضو قدام وكده. قلت لهم والله ده انا دعكهم لكم، ده انا دعكهم لكم والله العظيم. يعني دعكة يعني زيها زي جديد بالظبط. بس هم برضو زعلانين كان نفسهم في جديد. بس انا ان شاء الله وعدتهم وقلت لهم باذن الله، باذن الله تفرج معايا وتوسع معايا وهجيب لكم اللي انتوا عايزينه. بس يعني ساعدوا معايا الفتره ده هي، وخليكم واقفين معايا زي فرضتهم بكلمتين. وهم يعني يعني برضو تراضوا، بس برضو حاسة من جواهم ان هم زعلانين، بس هم مش عايزين يحملوا عليا ولا يتجلوا عليا عشان شايفين الظروف عاملة ازاي. فيعني برضو شيلتهم الهم بدري وهم اطفال.
فبس انا يعني غصب عني، ان شاء الله ان شاء الله لعل فرج الله قريب، وان شاء الله هتفرج باذن الله وهينسوا الايام الصعبه دي وبس ادعولي كده وكثفولي الدعاء، الله يكرمكم. انا كده خلاص خلصت ونضفتهم لهم خالص، بقيوا فله والله، بقيوا فله ونطفوا وبعد كده مستنيه نشرتهم وحطيتهم على السلم كده بره، وقلت ايه ينشفوا بس كده ونودوهم للراجل يخيط اللي بايظ فيهم واللي متقطع، وان شاء الله والله المستعان وربنا يكرمنا باذن الله. انا خلصت الفيديو بتاعي، رب يكون حلو، واستودعكم الله الذي لا تضيع عنده الودائع، في حفظ الله.